59 عاما هي عمر استقلال السودان عن المستعمر الإنجليزي. مياه كثيرة جرت تحت جسر السياسة السودانية، تقلبات وصراعات حول كرسي السلطة بدأتها الأحزاب ومن ثم انتقلت إلى الشخوص، ويرجع الفضل للزعيم إسماعيل الأزهري الذي رفع علم الاستقلال. أبرز الأحداث السودانية 3 انقلابات عسكرية على السلطة. أول انقلاب عسكري قاده الفريق إبراهيم عبود في 17 من نوفمبر عام 1958، وانقلاب النميري في مايو عام 1969، وانقلاب عمر البشير في يونيو عام 1989. نحن بنقدر يعني مجهود السودانيين اللي بذلوه، وبنترحم على الناس اللي سببوا في الاستقلال. فكان في مجموعة طيبة من خيار الناس يعني سببت في الاستقلال وخلونا في الوضع اللي احنا هسه حالا فيه. والسودان يحتفل بعيد استقلاله وبعد أن فقد جزءا من وطنه بانفصال جنوب السودان عام 2011. حركت الوطنية الشاب رياض لصنع علم من حر ماله ليكون نواة ودرسا في تعلم الوطنية. أنا مقيم في الإمارات العربية المتحدة دبي، في مدينة دبي للإعلام، وعلى طول جاتني يعني الفكرة، ومشيت سوق مدرمان، يعني اشتريت القماش من تاجر قماش، وبعد ذاك مشيت للترزي فصل لي العلم، والحمد لله يعني المشروع وجد يعني رواج كبير. فهو علم سوداني بطول 150 متر، هو أطول علم في العالم على الصعيد الشخصي، لأنه في أعلام أطول منه لكن يتنفذ بمؤسسات وهيئات وحكومات، فكفرد ده أطول علم في العالم. ما أشبه الليلة بالبارحة. هذا المشهد أعاد للأذهان صورة أول مصممة للعلم السوداني السرير مكي من تلقاء نفسها. كونه مغترب يمشي برا ويحمل جواه الوطن ويتفاعل ومن حر ماله ينتج علما بهذا الطول من أجل هذه البلاد، هذا أنا أفتكر ده يستحق التكريم، ونلحقه بالسريرة التي صنعت العالم الأول، ونلحقه بدبك الذي أعلن الاستقلال من داخل البرلمان. ولذلك أنا أسمن هذه الخطوة. علم السودان الأول غيره الرئيس جعفر نميري في العام 1970 للعلم الحالي ليكون رمزا للوحدة والسلام لا التشتت. محمد إبراهيم، قناة الفرات، الخرطوم.